وان راح منكم اب او اخ او ابن ترى الملك وانا وكل الشعب السعودي محل الله يسلمكم. واجبنا ان نكون جزء من اسرتكم بعد ما فقدتوا شهدائكم في حمايه الوطن ومقدراته وامنه ومقدسات المسلمين. طول عمر الانسان بدون وطن وبدون امن وامان وبدون كرامه وعز ما لها قيمه. الله يطول عمرك. وحنا يا اهل المملكه العربيه السعوديه قبائل واقاليم عشنا بكرامه وعز طول حياتنا ولم نتعود لا على نقص او على اهانه او على عدم او على عدم امن. ما راح منكم ان شاء الله الملك وانا ان شاء الله والشعب السعودي يسدون محلي فقدتوهم. الله يطول عمرك. ان كان فينا طيب فهو من طيبكم، كما تكونوا يولى عليكم، ان كانكم طيبين بنصير طيبين. الله يطول عمرك. وطيبنا من طيبكم الله يعزكم. انا ودي اختم عمرك فقط اعتبروني محل الاخ ومحل الابن، وان كان صغير لكن اعتبروني محل الوالد. الله يطول عمركم، واي شيء نقدر نقدمه احنا في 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 شوفه. الله يسلمكم.